دايما بتسأل سؤال الحقيقه يا دكتور هشام، هو ايه علاج الشخير؟ عشان كده احنا عملنا لكم الحقيقه مجموعه من الحلقات كلها بتتكلم على الطرق المختلفه لعلاج الشخير، سواء كانت بالجراحه وسواء كانت الجراحه دي بالتخدير الكلي او الموضعي. كمان هل في طرق تانية زي مثلا لو واحد مليان وزنه زياده، هل في طرق لعلاج الشخير بدون جراحه مثلا زي مثلا رياضه، زي نظام غذائي؟ وهل في علاج تاني بدون جراحه باستخدام الجهاز اللي هو اسمه السيباب اللي بنحطه في حالات الاختناق وتوقف النفس؟ النهارده الحقيقه معانا حاله الحقيقه فريده جدا وحاله ممتازه جدا، هي حاله الشيخ فهد. الشيخ فهد عنده تقريبا 62 سنه وجاي لنا من السعوديه، وعنده شخير وتوقف نفس بقاله سنين طويله جدا. الشيخ فهد ايه اللي فكرك بعد 62 سنه؟ طبعا عشان موضوع الشخير مزعج ليه ومزعج لزوجته، مزعج لاولاده ومزعج لاحفاده، فقال لا، طالما في طريقه لعلاج الشخير ليه ما تعالجش؟ الشيخ فهد الحقيقه كان عنده مشاكل في القلب، كان عنده مشاكل في الضغط وعنده سكر، وكانت الحقيقه حالته الصحيه لا تسمح بان احنا نعمل له جراحه تحت تخدير كلي. عشان كده الحاله دي من الحالات الفريده في طريقه جديده مختلفه من طرق علاج الشخير، وهي استخدام الكوبليشن بالتخدير الموضعي لعلاج الشخير. الشيخ فهد الحقيقه عملنا له، دخلناه طبعا اوضه العمليات، ولا طبعا عملنا له تحليلات، ولا قلنا له ضغطك كام، ولا قلنا له سكرك كام، ولا عمل فحوصات، ولا عمل اي حاجه. هو جه قال لي عندي الشخير، عملنا له الفحوصات، دخلته على اوضه العمليات على طول، خد بنج موضعي وعملنا له استئصال وتجميل لسقف الحلق واللهاب بالكوبليشن. النهارده بعد ما الشيخ فهد عمل العمليه، عايزين نسال: هل في دم؟ هل في نزيف؟ هل في وجع؟ هل في الم؟ هل في شخير؟ هل اتحسن بعد ما عمل العمليه على طول؟ الحقيقه انا شهادتي دايما بتبقى مجروحه، عشان كده دايما بقول عايز تسمع نتيجه العمليه تسمعها من المريض مش من الطبيب. عشان كده هنروح جوه اوضه العمليات بعد ما العمليه اتعملت على طول، هنروح نشوف الشيخ فهد نتيجه العمليه شكلها عامل ازاي، ونسمع منه ونرجع لكم مره تاني. ايه؟ لا احنا هنصور فيديو شويه. وكده وكده وكده. ممكن ورا شويه. ما الاول كده او زي ما انت عايز. ماشي. اي كده كده؟ ماشي. معانا طبعا الشيخ فهد حسين الكويلي من السعوديه. جاي لنا من السعوديه عشان عنده مشكله في الموضوع الشخير. موضوع الشخير نعم. وخانقه بالليل. نعم. عندك كام سنه؟ 70 سنه. عنده 70 سنه. الحقيقه يعني احنا كشفنا عليه لقينا عنده مشكله كمان، انت عامل قلب مفتوح. وعامل ايه تاني؟ عمليه بالركب. وعمليه بالركب، والحاله الصحيه الحقيقه لا تسمح باجراء الجراحه بالتخدير الكلي. عشان كده ان شاء الله احنا النهارده هنعمل عمليه للشخير بالتخدير الموضعي. نعم. ان شاء الله، وبالكوبليشن وبالراديو فريكونسي، الاجهزه كلها موجوده، وهنعملها له دلوقتي ان شاء الله على طول. جاهز ان شاء الله تعملها؟ جاهز. الان؟ الان. ليه؟ لاني متضايق من قله النوم. لا متضايق من قله النوم، لكن مش قلقان من العمليه. لا العمليه مش هيك. العمليه بسيطه. بسيطه جدا. ان شاء الله. هتقوم وتبقى كويس؟ هتقوم وتبقى كويس؟ ان شاء الله. والشخير هيروح؟ ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. عشر دقائق. 10 دقائق. في تعب؟ لا ولا تعب ولا شيء. كان في دم؟ ما في دم ولا شيء. طب في وجع في زورك؟ لا ولا حاجه. كلام بسيط؟ نعم. طب دلوقتي انا عايز اعرف من قبل العمليه، ايه؟ حسيت بفرق؟ ايه نعم. ايه بقى؟ اول في ثقل بالتنفس، الحين خفيف. دلوقتي النفس بقى احسن؟ نعم. كويس. المهم بس انام. هتنام. انت شفت اللي طلعناه منك؟ ايه شفت؟ شفت الجزء اللي كان في سقف الحلق؟ نعم. اللي هو اللهاب؟ نعم. هي دي اللي طلعناها. يعطيك العافيه. هو الجزء ده اللي طلعناه. هذا بيسوي الشخير. هو ده اللي كان بيعمل الشخير. هذا وهو ده اللي كان عامل لك كتمه النفس. هذا بس كده. النفس احسن دلوقتي؟ ان شاء الله. الحمد لله. الحمد لله. يلا الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. الحمد لله على السلامه. الله يحييك. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. طبعا شفتوا الشيخ فهد عمل عمليه، خدت قد ايه؟ 5 دقائق 10 دقائق. في نزيف، في دم، في وجع، في الم،
دايخ، مفيش اي حاجه خالص. عمل عمليه بعد بالظبط 10 دقائق قام على رجليه، قام مبسوط، الشخير راح، وطلعنا له كمان الجزء اللي هو شلناه من سقف الحلق واللهاب. النهارده الحقيقه كانت معانا حاله من طرق العلاج الشخير بدون جراحه، اللي هو او بالجراحه بالتخدير الموضعي باستخدام الاجهزه الحديثه اللي هو الكوبليشن. اتمنى ان يكون النهارده الحاله حاله زي ما بيقولوا حاله فريده، وزي ما دايما بنقول مع تمنياتي بالصحه والشفاء، دكتور هشام ابراهيم.